السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الشعريه انفوره. هاد الشعريه هذه كيكونوا يعني كتكون بهذا الشكل هذا، كتكون رقيقه بزاف، هي معروفه عندنا. يعني الشعريه كنفوروها، كنديروها اما بالسكر والزبده ونديرو معاها الزبيب واللوز، واما كنديروها مفنده يعني كتكون يعني بلا صوص. غادي نوريكم الطريقه، يعني الطريقه اللي كندير انا شخصيا. غادي ناخذوا هاد تقريبا هنا عندي 500 غرام ديال الشعريه. غادي ندهنها بالزيت باش منين نديرها تفور في المره الاولى ما تلصقش ليا. وغادي نحتاجو كذلك معاها السكر الثقيل، نكونوا غربناه. وكنحتاجو الزبده باش منين تفور ان شاء الله من اخر المرحله ديالها غادي نديروا لها السكر والزبده باش تكون فيها الطيبه ديال الحلاوه وتكون يعني فيها الزبده ديالها. دابا نمشيو للطريقه ديال كيفاش اننا نبداو نفوروها. كناخذوا البرمه كنديروا فيها الماء، والماء خصو يكون يعني كتير، باش لان من غادي تفور ليا هاد الشعريه هذه خص منين تفور يعني التفويره الاولى خصني نصبها في هاد الماء الطايب. وهاد الماء خصو يكون بزايد، يعني يكون كتير ما يكونش قليل، باش منين تبغي ديك الشعريه تبدا تغلي تلقى فين تحرك. اذا انا درتو تغلى، درت الماء تغلى ودرت فيه الملحه الكافي باش ان الشعريه ديالي تجيني مزيانه في الملحه. الشعريه درت ليها الزيت، يعني بسبستها بالزيت. دابا غادي نديرها في وسط الكسكاس باش تفور. غادي نسدو عليها من الفوق بغطاء اخر. صافي دابا بدا البخار كيطلع، غادي نغطي عليها وغادي نخليها نصف ساعه كتبخر. عاد ديك الساعه نمروا ثاني المرحله الاخرى. دابا دازت نصف ساعه، غادي نحز هاد الكسكاس هذا وغادي نهز هاد الشعريه وغادي نرميها نيشان في هاد الماء الغليان، وغادي نخليها غير تبدا تطلع وغادي نحيدها. ما نخليهاش تغلي بزاف باش ما تفسد لياش. داكشي علاش انا قلت لكم خص الماء يكون كتير باش الشعريه ما تلصقش لينا في وسط الماء، يعني غادي تكون يعني عندها مساحه فين تحرك في وسط الماء بحال هكا. عاد تطلع فيها الغليه صافي نحيدوها. غادي نستيوها في نفس الكسكاس، ندير الكسكاس فوق شي بانيو ونكبو ديك الشعريه فوق منه. دابا خليناها غير غلات واحد تقريبا 2 غليات. صافي دابا غادي نحيدها نصفيها من هذا الماء. درت الماء اخر جديد، انا كنت دايره في جهه اخرى غلا، ودابا درتو في البرمه. غادي ناخذ داك خديت هذاك الشعريه اللي درت في الكسكاس، بعد ما صفيتها مزيان من داك الماء غادي نرميها في القصعه ديالي هكا، وغادي نسرحها باش انها تهوى وتشرب كله داك الفائض اللي باقي في هذا الماء. نخليها حتى تهوى مزيان ويعني وتشرب كلشي داك الماء ديالها. بعد ما درنا هذاك ديك الشعريه في هاد القصعه، بقينا كنحركوها بحال هكا وسرحناها مزيان باش تهوات وتشربات كلشي داك الماء اللي بقى. ولكن انا قبل ما نكبها في القصعه صفيتها مزيان ما يعني ما يبقاش فيها حتى شي حاجه د الماء. عاد نصبوها في القصعه ديالنا ونخليوها تهوى يعني مزيان باش تجينا بحال هكا يعني مفركه والشعريه هكا ما ملاصقاش مع بعضياتها. دابا ملي تهوات دابا غادي نردها الكسكاس نخليها تفور نصف ساعه اخرى. صافي اخر تفويره عندنا، وصافي ديك الساعه من بعد غادي نديروا لها الزبده والسكر. بعد ما دازت 30 دقيقه غادي نحيد ديك الشعريه ديالي وغادي نخليها تهوى واحد شي شويه، لان صافي طابت. غادي ندير ليها شويه ديال الزبده وشويه السكر باش تنسم ليا. غادي ندير عليها السكر لان كما قلنا طيبناها في داك الماء فيه الملحه، يعني فيها طيبه الملحه. ودابا غادي ندير لها السكر باش تاخذ ليا طيبه السكر، وغادي نضيف ليها الزبده باش يعني تعطينا ديك الريحه ديال الزبده. صافي ونحلها مزيان، نخليها حتى تبرد واحد شويه لانها سخونه بزاف.
الشعريه ديالنا صافي. انا كما قلنا حيدناها من الكسكاس، درنا لها الزبده ودرنا لها السكر. المهم كنذوقوا باش نشوفوا يعني المذاق ديالها يعني في المذاق ديالها. كنديروا ليها كما قلنا السكر والزبده، ومن بعد كنذوقوا كنشوفوا الملحه ديالها واش هي هذيك، والسكر يعني باش يجينا المذاق ديالها هو داك في الملحه ولا السكر اللي درنا معاها. الا كنا غادي نقدموا هاد الشعريه هذه حلوه يعني بالزبيب واللوز. كنديروا الزبيب مع الشعريه فاش نبغي نردوها تفور ثاني مره باش يفور معاها. اللوز كنهرمشوه وكنخلطوه معاها ومع الزبيب، وكنديروا السكر اللي كفانا، ومن بعد كنزوقوها بالقرفه من الفوق وبشويه ديال السكر ثقيل واللوز. الا كنا غنديروها سفه حلوه يعني مورا شي اكله. اما الا بغينا نديروها مفنده فكاين عندنا شكل اخر ومقادير اخرى اللي غادي نديرو. المهم انا وريتكم كيفاش انكم غادي تفوروا الشعريه بطريقه سهله وما تاخذ ليناش بزاف ديال الوقت. كنتمنى ان الطريقه تعجبكم وتجربوها، فبصراحه هي سهله وما فيهاش بزاف ديال التعب. خليت لكم الراحه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. ان شاء الله نديروا لاصوص ديال الشعريه مفنده. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. بعد ما صفيتها مزيان مزيان من داك الماء غادي نرميها في القصعه ديالي هكا، وغادي نسرحها باش انها تهوى وتشرب كل داك الفائض اللي باقي في هذا الماء. نخليها حتى تهوى مزيان ويعني وتشرب كلشي داك الماء ديالها. بعد ما درنا هذاك ديك الشعريه في هاد القصعه، بقينا كنحركوها بحال هكا وسرحناها مزيان باش تهوات وتشربات كلشي داك الماء اللي بقى. ولكن انا قبل ما نكبها في القصعه صفيتها مزيان مزيان مزيان، يعني ما يبقاش فيها حتى شي حاجه د الماء. عاد نصبوها في القصعه ديالنا ونخليوها تهوى يعني مزيان باش تجينا بحال هكا يعني مفركه، والشعريه هكا ما ملاصقاش مع بعضياتها. دابا ملي تهوات دابا غادي نردها الكسكاس، نخليها تفور نصف ساعه اخرى. صافي اخر تفويره عندنا، وصافي ديك الساعه من بعد غادي نديروا لها الزبده والسكر. بعد ما دازت 30 دقيقه غادي نحيد ديك الشعريه ديالي وغادي نخليها تهوى واحد شي شويه، لان صافي طابت. غادي ندير ليها شويه ديال الزبده وشويه السكر باش تنسم ليا. غادي ندير عليها السكر لان كما قلنا طيبناها في داك الماء فيه الملحه، يعني فيها طيبه الملحه. ودابا غادي ندير لها السكر باش تاخذ ليا طيبه السكر، وغادي نضيف ليها الزبده باش يعني تعطينا ديك الريحه ديال الزبده. صافي ونحلها مزيان، نخليها حتى تبرد واحد شويه لانها سخونه بزاف. الشعريه ديالنا صافي. انا كما قلنا حيدناها من الكسكاس، درنا لها الزبده ودرنا لها السكر. المهم كنذوقوا باش نشوفوا يعني المذاق ديالها يعني في المذاق ديالها. كنديروا ليها كما قلنا السكر والزبده. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديروا الشعريه مفوره. هاد الشعريه هذه كيكونوا يعني كتكون بهذا الشكل هذا، كتكون رقيقه بزاف. هي معروفه عندنا يعني الشعريه كنفوروها، كنديروها اما بالسكر والزبده ونديروا معها الزبيب واللوز، واما كنديروها مفنده يعني كتكون يعني بلا صوص. غادي نوريكم الطريقه، يعني الطريقه اللي كندير انا شخصيا. غادي ناخذوا هاد تقريبا هنا عندي 500 غرام ديال الشعريه. غادي ندهنها بالزيت باش ملي نديرها تفور في المره الاولى ما تلصقش ليا. وغادي نحتاجو كذلك معاها السكر الثقيل نكونوا غربناه، وكنحتاجو الزبده باش ملي تفور ان شاء الله من اخر المرحله ديالها غادي نديروا لها السكر والزبده باش تكون فيها الطيبه ديال الحلاوه وتكون يعني فيها الزبده ديالها. دابا نمشيو للطريقه ديال كيفاش اننا نبداو نفوروها. كناخذوا البرمه كنديروا فيها الماء، والماء خصو يكون في هذا الماء الغليان، وغادي نخليها غير تبدا تطلع وغادي نحيدها. ما نخليهاش تغلي بزاف باش ما تفسد لياش. داكشي علاش انا قلت لكم خص الماء يكون كثير باش الشعريه ما تلصقش لينا في وسط الماء، يعني غادي تكون يعني عندها مساحه فين تحرك في وسط الماء بحال هكا. غير تطلع فيها الغليه صافي نحيدوها. غادي نستيوها في نفس الكسكاس
ندير كسكاس فوق شي بانيو ونكبو ديك الشعريه فوق منه. دابا خليناها غير غلات واحد تقريبا 2 غليات. صافي دابا غادي نحيدها نصفيها من هذا الماء. درت الماء اخر جديد. انا كنت دايره في جهه اخرى غلا ودابا درتو في البرمه. غادي ناخذ داك خديت هذاك الشعريه اللي درت في الكسكاس، يعني كثير باش لان من غادي تفور ليا هاد الشعريه هذه خص اني تفور، يعني التفويره الاولى خصني نصبها في هذا الماء الطايب. وهذا الماء خصو يكون بزايد، يعني يكون كثير ما يكونش قليل، باش منين تبغي ديك الشعريه تبدا تغلي تلقى فين تحرك. اذا انا درتو حتى غلا، درت الماء حتى غلا ودرت فيه الملحه الكافي باش ان الشعريه ديالي تجيني مزيانه في الملحه. الشعريه درت ليها الزيت، يعني بسبستها بالزيت. دابا غادي نديرها في الكسكاس باش تفور. غادي نسدو عليها من الفوق بغطاء اخر. صافي دابا بدا البخار كيطلع، غادي نغطي عليها وغادي نخليها نصف ساعه كتبخر. عاد ديك الساعه نمروا ثاني المرحله الاخرى. دابا دازت نصف ساعه، غادي نحز هاد الكسكاس هذا وغادي نهز هاد الشعريه وغادي نرميها نيشان